فوائد عشبة البابونج. عشبة البابونج لها العديد من الفوائد، منها تهدئة الأعصاب وتقليل القلق والتوتر، تخفيف الآلام والالتهابات مثل الصداع وآلام المفاصل، تعزيز الهضم وتخفيف الغثيان والقيء، تحسين النوم ومكافحة الأرق، تخفيف الاضطرابات الهضمية مثل الإسهال والإمساك، تقليل الاحتقان والتهابات الجلدية وتهدئة البشرة، تعزيز صحة القلب والدورة الدموية، تحسين صحة الشعر والبشرة عن طريق استخدامها كمكون في العناية بالبشرة والشعر.